السلام عليكم. النهارده ان شاء الله ميعادنا مع الدرس الثاني من سلسله تعليم الاعمال اليدويه للمبتدئين او تعليم الاعمال اليدويه من الصفر. الفيديو اللي فات كان هو الفيديو الاول بالنسبه لنا، وبدانا نتكلم عن صنع الالوان او عمل الالوان في البيت، واتكلمنا مع بعض عن اهم خامتين في عمل الالوان وهما التيتانيوم والزنك، وعرفنا ازاي نفرق بينهم في الاستخدامات في عمل الالوان، وامتى نستخدم التيتانيوم وامتى نستخدم الزنك. ويا ريت اللي ما شافش الفيديو الاول يرجع له تاني ويشوفه عشان يبقى عارف احنا بنتكلم فيه. والنهارده هنتكلم عن الملونات اللي بنستخدمها في عمل الالوان بشكل خاص، واللي بنستخدمها في الاعمال اليدويه بشكل عام. طبعا الملونات في منها انواع كتير، لكن احنا هنركز مع بعض النهارده على 4 انواع هي الانواع المشهوره والمعروفه في المجال بتاع الاعمال اليدويه في استخدامها في عمل الالوان. اول نوع هو الاكاسيد او اكاسيد الالوان، وبتبقى باودر زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طبعا بيجي لي عليها اسئله كتير جدا، الناس مش عارفين شكلها ايه ولا عارفين يشتروها منين ولا ازاي. واكاسيد الالوان بيبقى في منها الوان كتير، مش ال4 الوان دول بس. انا جايب ال4 الوان دول بس عشان اشرح عليهم. والتيتانيوم والزنك نفسهم بيعتبروا من اكاسيد الالوان، لكن بيدونا طبعا اللون الابيض. اكاسيد الالوان بتبقى موجوده في محلات الدهانات الكبيره او في محلات بيع المواد الكيماويه، وبتتباع اساسا بالكيلو، وسعرها بيبقى رخيص. ده بالنسبه لاكاسيد الالوان. النوع الثاني من الملونات هو مركزات الالوان السائله، وبتبقى بالشكل ده. طبعا الشكل بيتغير على حسب النوع والماركه اللي بتصنعها، احنا يهمنا شكلها. اغلبها بيكون بالشكل ده في السوق، وبرضه سعرها رخيص. العلبة دلوقتي بحوالي 4 أو 5 جنيه، وفي منها الوان كتير جدا، مش هي الالوان دي بس. ودي مركزات بتكون سايلة زي ما قلنا، مش باودر، وبنستخدمها برضه في عمل الالوان. مركزات الالوان السائلة برضه بتتباع في محلات الدهانات، سواء المحلات الكبيرة او الصغيرة، هي متوفرة جدا بكذا اسم وبكذا ماركة. ولابد قبل ما نستخدمها نرجها كويس جدا عشان ما تبقاش مرصبة. النوع الثالث معانا النهاردة من الملونات هو صبغة الخشب. ورغم ان ناس كتير ما بتستخدمش صبغة الخشب غير مع الخشب بس في صباغته او اشغال الخشب، لكن انا الحقيقة استخدمتها كذا مرة في عمل الالوان، بتدي نتيجة هايلة جدا. صبغة الخشب بتكون سايلة، وشكلها بيبقى بالشكل ده لما بتتفتح، تكون سايلة زي مركزات الالوان، بس هي طبعا النوعية بتاعتها افضل من مركزات الالوان بكتير، والسعر بتاعها اغلى طبعا منها. الابوة بتنزل الصغيرة دي ربع كيلو، وسعرها بيبدأ من حوالي 40 جنيه او 45 جنيه في الفترة الاخيرة، وبتتباع في محلات الدهانات الكبيرة او محلات الكيماويات. النوع الرابع معانا النهاردة هو البيجمنت. الوان البيجمنت طبعا معروفة، ولكن سعرها غالي، لكن النتيجة بتاعتها هايلة في الشغل، والتركيزات بتاعتها بتبقى عالية في الألوان، وبتكون أنقى بكتير من الأكاسيد العادية. طبعا دي ألوان باودر زي ما احنا شايفين، أنا اللي مغلفها كده بس عشان أعرف استخدمها، وكاتب على كل حاجة اللون بتاعها. المعلومة المهمة في الألوان البيجمنت إن مش كل لون بيدي اللون بتاعه. يعني اللون ده مثلا لما بنخلطه بيدينا اللون الأخضر، رغم إنه هو الباودر بتاعه شبه اللون البني. واللون ده لما بنخلطه بيدينا اللون البني، واللون ده بيدينا اللون الأحمر. طبعا شكله مش أحمر خالص في الباودر بتاعه، لكن لما بيتخلط بيقلب على طول بيدي اللون الأحمر. واللون ده طبعا أورنج، بس لما بيتخلط بيدينا اللون الأصفر، وهكذا. هي دي طبيعة الألوان البيجمنت، وده اللون الأحمر بتاعنا زي ما قلنا.
وكده يبقى اتكلمنا عن 4 انواع من الملونات اللي بنستخدمها في عمل الالوان. لكن طبعا في معلومات تانية عن الملونات دي، معلومات مهمة. يعني مثلا البيجمنت في منه نوع بيتحل بالمية او بيدوب في المية، ونوع تاني برضو باودر بيدوب في الوسط الزيتي او السولفنت. وبالنسبة للمركزات السائلة بنستخدمها برضو مع الوسط المائي او الوسط الزيتي. لكن زي ما قلنا صبغة الخشب جودتها اعلى، وهنلاقي مكتوب على العبوة بتاعتها انها ممكن تخفيفها في 3 انواع. ممكن تتخفف بالمية، ممكن تتخفف بالكحول، وممكن تتخفف بالتنر. فممكن نستخدم معاها اي نوع من دول في التخفيف لما نحب نخففها او ندوب. طبعا السؤال المهم دلوقتي امتى نستخدم كل نوع من الملونات دي. الحقيقة هم ال4 انواع ممكن نستخدمهم في حاجات كتير، بس طبعا الفرق الاهم والاول هو الجودة بينهم. يعني لو هنتكلم عن نوعين الباودر، طبعا البيجمنت هيكون هو الافضل وهو الاختيار الاول، لكن اغلى في السعر. انا كنت عملت فيديو قبل كده عن طريقة عمل الالوان المائية، منهم طريقة استخدمت فيها الالوان البيجمنت، ممكن ترجعوا له في القناة. وبالنسبة للالوان السائلة، صبغة الخشب طبعا اجود من المركزات العادية. وبالنسبة لصبغة الخشب انا استخدمتها قبل كده في فيديوهين، والاتنين موجودين على القناة. فيديو منهم عملت منه دهان الشرازية على الخشب، والفيديو التاني عملت منه الالوان الكحولية. طبعا الالوان الكحولية مش متوفرة، واذا توفرت سعرها غالي، عشان كده عملنا البديل بتاعها من صبغة الخشب. ممكن ترجعوا للفيديوهين موجودين على القناة. وكمان صبغة الخشب نقدر نستخدمها في عمل الوان الرسم على الازاز، لانها الوان صافية وليها شفافية عالية. وطبعا الوان الازاز لازم تكون فيها شفافية عالية زي ما احنا عارفين. الوان الاكاسيد نقدر نستخدمها لو احنا عايزين نعمل الوان قوامها متماسك او سميك. اما مركزات الالوان العادية فنقدر نستخدمها لو عايزين الالوان بتاعتنا يكون قوامها شوية فيه سيولة. ونقدر برضو نستخدم الوان الاكاسيد مع المركزات العادية مع بعض، نخلطهم مع بعض ونشتغل بيهم في الالوان عشان نوصل لقوام معين احنا عايزينه. لكن صبغة الخشب والالوان البيجمنت يفضل ان احنا نستخدم كل نوع منهم لوحده، ما نخلطوش مع حاجة تانية. بعد ما اتكلمنا عن الملونات وانواعها اللي بنستخدمها في عمل الالوان، في الشروحات الجاية ان شاء الله هنبدأ نتكلم عن الوسائط اللي بنخلط معاها الملونات دي، ونبدأ نشتغل مع بعض ونعمل الالوان بتاعتنا. ويا ريت برضو ترجعوا للفيديوهات اللي انا اتكلمت عنها وتشوفوا ازاي استخدمت فيها الملونات دي في عمل الالوان زي ما قلت. وان شاء الله هسيب لكم اللينكات بتاعتها في صندوق الوصف تحت الفيديو عشان تقدروا توصلوا لها بسهولة. اي حد عنده اي استفسار يكتبوا لي تحت الفيديو. واللي عجبه الفيديو وشايف ان احنا بنقدم شيء مفيد، يا ريت يدعمنا بلايك وشير عشان نقدر نوصل لاكبر عدد من الناس. دعمكم للقناة مهم جدا عشان نقدر نتقدم ونوصل بالمعلومة لاي حد محتاجها. ما تنسوناش من الدعاء، واشوفكم في فيديو جديد على خير ان شاء الله. في امان الله.